تتنوع المواد المستخدمة في طابعات FDM، وكما ذكرنا سابقاً فإنها تكون على شكل سلك ملفوف حول بكرة وتسمى بالفتيل فيلامنت. تختلف المواد بحسب نوعها، وتختلف أيضاً بحسب قطرها، فإما أن يكون السلك بقطر 2.85 ملم أو 1.75. بالإضافة إلى ذلك هنالك جانب آخر يجب التأكد منه، وهو طريقة تخزين المواد. فبعض المواد يجب تخزينها في بيئة جافة، وذلك لأنها ستتعرض للتلف أو ستفقد جودتها عند تخزينها في بيئة رطبة. أخيراً، لا تقتصر المواد المستخدمة في طابعات FDM على المواد المذكورة تالياً، إنما هنالك العديد من المواد الأخرى. تنقسم المواد الأساسية المستخدمة في طابعات FDM إلى 3 أنواع: المواد البلاستيكية، المواد المرنة، المواد المركبة. تتنوع المواد البلاستيكية المستخدمة في طابعات FDM، نذكر أهمها: مادة بوليلاكتيك أسيد، وتعرف اختصاراً PPLA، وهي مادة بلاستيكية عضوية تصنع من الذرة أو قصب السكر، مما يجعلها مادة قابلة للتحلل وصديقة للبيئة. تعتبر مادة PLA من المواد الأكثر استخداماً وشيوعاً في هذا النوع من الطابعات. مادة ABS هي مادة بلاستيكية تصنع من المشتقات النفطية. بالرغم أنها أضعف من PLA، إلا أن متانتها العالية وقدرتها على الحفاظ على خصائصها لغاية 104 درجات مئوية جعلها مثالية للعديد من التطبيقات، مثل صناعة الأنابيب، صناعة أدوات السيارات البلاستيكية، صناعة الأدوات المنزلية، وصناعة الأجهزة الإلكترونية وغيرها، مما جعلها من أكثر المواد البلاستيكية استخداماً في المجال الصناعي. مادة PETG، وهي مادة يتم إنتاجها من مادة PET البلاستيكية، والتي تعتبر أكثر المواد البلاستيكية استخداماً في العالم، والتي تدخل في العديد من الصناعات خصوصاً في الصناعة الغذائية مثل صناعة عبوات الشراب وحافظات الطعام، وذلك لأنها تعتبر مادة آمنة للاستخدام مع الغذاء والشراب. من الجدير بالذكر أن مادة PETG وحتى مادة PLA يعتبران من المواد البلاستيكية الآمنة للاستخدام الغذائي، ولكن خلال عملية الطباعة ثلاثية الأبعاد تفقد تلك المواد هذه الخاصية، وذلك يسبب الفراغات الصغيرة جداً بين كل طبقة، والتي تعتبر بيئة مناسبة لنمو البكتيريا الضارة. مادة بوليكربونات، وتعرف اختصاراً بPC، وهي المادة البلاستيكية الأقوى بين المواد البلاستيكية المناسبة للطباعة ثلاثية الأبعاد، وتستخدم كثيراً في العديد من التطبيقات مثل صناعة الأدوات البلاستيكية في المركبات، صناعة الهواتف الذكية، وصناعة مواد البناء، وذلك لتميزها بخصائص عديدة أبرزها مقاومة الحريق، المقاومة الكبيرة للصدمات، ومقاومة المواد الكيميائية. المواد المرنة. لعل أهم المواد المرنة المخصصة للطباعة ثلاثية الأبعاد هي مادة ثيرموبلاستيك إلاستومر أو TPE، والتي تتكون من خليط البلاستيك والمطاط. كما تتوفر المواد المرنة بدرجات مرونة مختلفة. المواد المركبة. تسمى هذه المواد بالمواد المركبة، وذلك لأنها تصنع بخلط أكثر من مادة بنسب معينة ومدروسة، مما يمكننا من طباعة أنواع مواد جديدة من الصعب أو من المستحيل طباعتها بهذه التقنية. عادة ما تكون المادة الأساسية هي مادة PLA بنسبة تتراوح بين 60 و 70%، والمادة الثانوية بنسبة بين 30 إلى 40%. مثال على المواد المركبة مادة وودفيل، والتي تتكون من مادة الخشب كمادة ثانوية، وبالطبع مادة PLA كمادة أساسية، مما يعطي المادة بعض خصائص الخشب مثل الملمس واللون والرائحة. مثال آخر هي مادة جلوفيل، والتي تتكون من مادة فوسفورية مضيئة ومادة PLA، مما يمنحها خاصية مميزة وهي الإضاءة ليلاً، كون المادة الفوسفورية قادرة على تخزين الضوء خلال النهار وإطلاقه عند وضعها في مكان مظلم. تتوفر أيضاً المواد المركبة بأنواع مميزة أخرى مثل ستيل فيل وبرونز فيل، كوبر فيل، XTCF20 وغيرها. من الضروري التأكد دائماً من إعدادات الطباعة ونوع المنفذ المناسب قبل استخدام المواد المركبة، فهذه المواد قد تكون بحاجة إلى منفذ خاص حتى تتمكن الطباعة من بثقه بسهولة وبدون إلحاق أي ضرر بأجزاء الطابعة.